المتساهم الآخر اسمه محمد عثمان بن محمد عرفان، وموضوعه: باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها. فليتفضل. الحمد لله الذي أنعم على دولة باكستان بالحرية، والصلاة والسلام على خير البرية. بعد التحميد والصلاة، نداء اليوم: باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها. يا أهل باكستان، يا من يحتفلون تحت علم الحرية، توقف لحظة، انظر إلى جانب السماء لحظة، حيث غزة لا تزال تبحث عن شعاع الشمس وسط الأنقاض، حيث الأطفال يدفنون وفي عيونهم أحلام النور. باكستان دولة مستقلة، وغزة منطقة أسيرة، كل يوم فيها كربلاء، لا كهرباء، لا دواء، لا ماء، لا سلامة، لا يوجد إلا دم التحمل تحت خنجر الصهيونية. نقول: ماذا تعني باكستان؟ لا إله إلا الله. وغزة تهتف: بذلنا أرواحنا فداء لهذه الكلمة. فلماذا أنتم صامتون؟ نغني أناشيد الحرية، وغزة تؤذن وسط أصوات الرصاص. يا شبان باكستان، عندما ترقصون بالأعلام الخضراء فإن الدم الأحمر يسيل في غزة. عندما تهتفون تحيا باكستان، ثم ينادي أطفال غزة: أين الأمة؟ نعرض صواريخنا بفخر، وغزة لا تستطيع حتى تحافظ سقفها. يا أبناء الوطن، هذه ليست حقيقتين، إنها صورتان لأمة واحدة، صورة حية في السعادة وصورة مدفونة في القبر. حرية باكستان ناقصة ما دامت غزة مسجونة، أفراحنا ملطخة بالدماء ما دام هؤلاء الأطفال المعصومون حالمين بالنور مدفونين في الظلام. تذكروا يوم نرفع علم غزة في ظل علمنا، في ذلك اليوم ستكتمل حريتنا، ويوم نحتفل بأنفسنا فقط ونتجاهل صرخات غزة، وفي ذلك اليوم ستصبح حريتنا جثة هامدة. يا غزة، نخجل، نحن سجناء رغم أننا أحرار في سجن الضمير وفي سجن المصلحة، لكن أعدك لن تكون حريتنا مجرد احتفال. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.